على طول الساحل في أحواض لتربية السمك داخل البحر. والله فكرة إبداعية يعني. بيجيب السمك بيعلفه بيدجنه بيطلعوا سمك بحري. شوف سرب السمك بالبحر الأسود ما شاء الله. كل صياد له مكان خاص بيحط المركب تبعه، والسمك اللي اصطادوه بيبيعوه بهذا المحل بازار للسمك. طرابزون مشهورة بأكلات السمك لأنها على البحر، مشهورة بالخبز الطرابزوني، مدينة طبيعتها خلابة، مشهورة بزراعة الشاي كمان، شيء مختلف تماما عن كل الولايات. طبيعتها الجبلية الخضراء، البحر الأسود تسبح فيه ميته مو كثير مالحة مثل البحر الأبيض المتوسط، أقل ملوحة.